اذا ال third order system زي ما حكيت، ال Jury stability test مشكلته انه كل ما زاد ال system، ال order تبع ال system بصير الشروط اعقد واصعب. هلا لو اخذنا ال third order system، هي الشروط الاربعة تبعته: F of 1 اكبر من واحد، F of minus 1 هي اصلها فيها minus 1 لل order تبع ال system، عشان هيك انعكست الاشاره. بس انتوا اللي بهمك انك تعرفوا انه هذه هاي بتصير اصغر من واحد. احنا حطيناها اصغر من واحد كانت ولا اصغر من zero واكبر من zero بالشرط السابق؟ من zero، مش هيك؟ positive و negative. Zero zero. اذا هاي اكبر من zero، هاي اقل من zero، يعني بدها تطلع negative. A naught اقل من A3، بس هذا هون ال absolute value، A3 لازم تكون positive. والشرط الاخير، ايش معنى DET؟ ايش ال determinant ل second order matrix؟ ال determinant لهاي ال matrix متذكرينه؟ هذا الرقم في هذا الرقم في هذا الرقم في هذا الرقم. وال determinant نفس الشيء هون، هون عندي A0 A0 A3 A3، هون عندي A0 A1 A2 A3. ما في حاجة تحفظها، زي ما حكيت بنعطيكم اياها. طيب شو هم ال A3 وال A2 وال A1 وال A0؟ نفس الشيء، راح ارجع اخذ ال characteristic equation F of Z، لازم يكون عندي هون Z cube، Z square، و Z واحد او Z to the zero. هذا عندي هون A3، هذا A2، هذا A1، وهذا هون A0. هذا على فكرة بيختلف عن ال terminology او ال notation تبعت اوغاتا. شو كان يعمل اوغاتا؟ اذا بتتذكر لما كنا نطلع على اوغاتا كان يستعمل هون A naught، هون A3، ما بهم، المهم انه نمشي على الصيغة تبع الكتاب. الكتاب هون بيستعمل هاي ال convention، بيستعمل ال convention انه A3 Z cube، A2 Z square، A1 Z to the 1، و A naught Z to the 0. اذا هون بالحالة هاي الشروط الاربعة اللي لازم تتحققوا، اذا تحققوا الاربع شروط هدول معناها ال system هذا بيكون stable. خلينا ناخذ المثال، مثال هو 8.5 بالكتاب. هذا example 8.5. Example 8.5 عندي ال equation التالي اللي هي Z cubed، يعني هذا F of Z، F Z، F of Z بيساوي Z cubed minus 2 Z squared plus 1.4 Z minus 0.1 بتساوي 0. هاي معطيني اياها مباشرة، لا حاكي 1 plus، خلص. اذا اعطيتك ال characteristic equation مباشرة خلص استعملها مباشرة زي ما هي. هاي ال characteristic equation جاهزة. اذا قديش A3؟ 1، A2 minus 2، A1 1.4، و A0 minus 0.1. خلص بس بتصير تطبيق معادلات وتشكل الاربع شروط اللي موجودة هون. F of 1 قديش؟ 1 ناقص 2 زائد 1.4 minus 0.1، بصير عندي 1 1.4 2.4، 2.4 minus 2 0.4، 0.4 minus 0.1 0.3 اكبر من 0. اذا الشرط الاول تحقق. F of minus 1 negative سالب 1 ناقص 1، يصير عندي ناقص 1 ناقص 2، بعدين عندي هون minus 1.4 مضبوط minus 0.1. واضح انه هاي كلها negative، اذا هي اقل من 0، اذا تحقق الشرط الثاني. الشرط الثالث A naught، A naught قديش؟ Minus 0.1، باخذ ال absolute value، هل هي اقل من 1؟ اذا تحقق الشرط الثالث. الشرط الرابع بدي اخذ A naught تربيع في A3 تربيع ناقص، عفوا A3 تربيع، وبدي اخذ ال absolute value تبعها. هاي شو بتساوي؟ 0.1 تربيع بتعطيني 0.01 minus، هون عندي 1 تربيع، هاي بدي اخذ ال absolute value فبتطلع عندي 0.99 مضبوط؟ Positive لانه اخذنا ال absolute value. كل متابع باسل عبابني ماشي ماشي امورك. A naught، A naught اللي هي 0.1 minus، وبضربها في A2 اللي هي minus 2 minus، بدي اضرب A1 في A3، A1 اللي هي 1.4 في 1، وهدول كلهم بدي اخذ عليهم absolute value. 0.2 في point 2 في 0.1 بتصير عندي 0.2 minus 1.4، فبعطيني minus 1.2 مع ال absolute value شو بتصير؟ 1.2. هل 1 هل 0.99 اكبر من 1.2؟ لا، الشرط الثالث ما تحقق، ال system unstable.